أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. أصحاب الجنة هم لو أنزلنا القرآن على جبل لرأيته متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو. هو
سبحان الله عما يشركون هو الله سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم هو الله يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم الله أكبر
الذين هم يراءون ويمنعون الماعون صدق الله العلي العظيم وبلغ